Bonjour, aujourd'hui je vais parler à l'étude énergétique de pendules pesants. Donc, بالتالي بغيت نعطي بعض النصائح على هذه l'étude énergétique بعدين نديرو l'étude ومن بعد نتساهلوا المسائل اللي خصك تنتبه. دونك عندك l'énergie cinétique ديال السيستم. إذا البوندول بيزون تعرفوه هو هذا. مثلا تكون عندك واحد لابار تدور ولا تدير موفمون اوسيلاتوار على واحد لاكس دو روتاسيون. صافي تبقى ماشي جايه على لاكس دو روتاسيون لابار بحال. اذا نديرو لا ليتيد انرجيتيك. اذا شحال عندنا ديال لي زينيرجي في هذا البوندولار؟ عندنا دو زينيرجي، كاينه لينيرجي سينيتيك وكاينه لينيرجي بوتونسييل دو بيزونتور. اذا هادو هما لي دو زينيرجي اللي كاينين هنا. وفي التالي غادي تجينا لينيرجي ميكانيك ايتيغال لينيرجي سينيتيك بلس لينيرجي بوتونسييل دو بيزونتور. مزيان، نبداو باللينيرجي سينيتيك حيت هي اللي كلاسيك مساله. لينيرجي سينيتيك بما ان عندنا روتاسيون هنايا دونك 1 دومي جي دلتا تيتا بوان كاري. هاد جي دلتا ديال لابا دونك جي دلتا تيتا بوان كاري دلتا بوان هي لا فيتيس انغولار. إذا هذه الإنرجي سينيتيك ما فيهاش مشكل. الإنرجي بوتنسيال دو بيزونتور، إذا الإنرجي بوتنسيال دو بيزونتور عندك هنايا هي ليكسبرسيون ديالها هي هذه. دونك او بي بي إيكال ام جي زد بلس كونستونت. ام هي لا ماس ديال لابا والزد هنايا هي الزد ديال السونتر دينيرسي بلس الكونستونت. هاد الكونستونت غالبا تتساوي زيرو فوقاش. إلا خديتي الريفيرونس تيدوز من ياش؟ تيدوز من جا زيرو، يعني السونتر دينيرسي ديال لابا في ليطا ديكيليبر ولا في البوزيسيون ديكيليبر ستابل. الا جاتك هاد الجي زيرو مع لوريجين ديال زد، عرف بان الكونستانت تساوي زيرو. علاش؟ حيت ملي تتكون زد ايكال زيرو تتكون او بي بي ايكال زيرو. اذا نعوضو، اذا زد نعوضوها بزيرو. اذا شحال تكون او بي بي تكون تساوي زيرو. دونك زيرو تساوي زيرو زائد الكونستانت، سيتادير ان الكونستانت تساوي زيرو. اذا ملي تيكون عندك السونتر دينيرسي في ليطا بوزيسيون ديكيليبر، عندك هنا فين كاينه ليطا دو ريفيرونس مع لوريجين ديال زد، عارف بان الكونستانت تساوي زيرو. ضروري خصك دير هذه. عندك الاو بي بي ايكال زيرو ملي تكون زد ايكال زيرو، دونك الكونستانت تساوي زيرو. تيبقى لك الاو بي بي هي ام جي زد. تيبقى لك هاد لابارتي. الاشكال هو في هاد الزد، خصك تمشي تحدد ليكسبريسيون ديال هاد الزد. هاد الزد هادي مثلا هزينا لابا من البوزيسيون ديكيليبر ستابل درناها هنايا مثلا بواحد لونغل تاتا. اذا الزد دون سو كالا تكون هي هاد لابارتي الخضراء اللي كاينه هنا. اذا كيفاش نحددوا هاد لابارتي الخضراء؟ هاد البارتي الخضراء هي من او حتى لجي زيرو، هي هادي كامله اللي غادي تكون تتمثل لنا دي لا ديستونس دي ما بين السونتر دينيرسي ديال لا بار اي لاكس دو روتاسيون هي دي. اذا هاد دي هادي نقصوا منها هاد او اش، هاد او اش اللي كاين هنا. اذا دي كامله ناقص او اش. هاد او اش كيفاش نحدوها؟ عندنا واحد المثلث هنايا قائم الزاويه. اذا كي دايره هاد لا ديستونس او اش مع لونغ ثيتا، اذا عندنا هنا ادجاستون دونك غنستعملو كوسينوس. كوس ثيتا غتجيك هي او اش على دي. دونك او اش شنو غادي تجي؟ هي دي كوسينوس ثيتا. صافي مزيان. اذا نعاودو شنو قلنا هنايا؟ اذا خصنا نحددو هاد الخضره هادي، هاد الزد هي الزد اللي عندي هنايا في لينرجي بوتونسيال دو بيزونتور، هي هاد الخضره اللي كاينه. اذا هي دي كامله ناقص هاد او اش. وقلنا او اش غنستعملو فيها الكوسينوس، دونك هي دي كوسينوس الفا. دونك غتجيك دي ناقص دي كوسينوس الفا. اذا تقدر تعمل بالدي تجيك دي عامل لواحد ناقص كوسينوس الفا. دونك هاد الزد هادي غتجيك هي دي عامل لواحد ناقص كوسينوس الفا، هي اللي عندنا هنايا. شوف معايا هنا مزيان. اذا زد ديال جي، زد ديال السونتر دينيرسي في هذه البوزيسيون هذه ديال لابا، شنو غادي تكون تساوي لك؟ تساوي لك دي كامله. اذا دي نقصوا منها شنو؟ الاو اش باش تعطيك هاد الزد. قلنا الاو اش غنستعملوا فيها في هذا المثلث كوسينوس. دونك كوسينوس ثيتا هي او اش على دي. دونك هاد او اش غتجيك هي دي كوسينوس ثيتا، هي اللي كاتبين هنا. دونك غتجيك دي ناقص دي كوسينوس ثيتا، ونعملوا بالدي غتجيك هي واحد ناقص كوسينوس ثيتا. ها انت لقيتي هاد الزد هادي ديال لينرجي بوتونسيال دو بيزونتور. دونك الاو بي بي في التالي غتجيك هي ام جي زد. غنعوضوها باش، اذا هاد زد ديال السونتر دينيرسي غنعوضوها بالدي عامل لواحد ناقص كوسينوس ثيتا. صافي بحال ثيتا محصوره ما بين ثيتا ماكس اي موان ثيتا ماكس. اذا ليكسبرسيون ديال الاو بي بي تيطلبوه بزاف، تيطلبوه لنا بزاف هنايا. او بي بي هي ام جي دي عامل لواحد ناقص كوسينوس ثيتا. دائما نشوف شكل بحال هكا عرفها بان هي هادي. مزيان. اذا هاد او بي بي فوقاش غتكون عندك ماكس؟ فوقاش غتكون عندك هاد الاو بي بي ماكس؟ اذا نشوفوا ليكسبرسيون لا ماس تكون كونستونت، جي تكون كونستونت، هاد لا ديستانس تكون كونستونت، الواحد كونستونت. دونك اللعبه كامله فاش في الكوسينوس ثيتا. اذا كوسينوس ثيتا باش يعطيك هذا ماكس.
اذا كوسينوس ثيتا تنعرفوا بانه محسوب بين ناقص واحد وواحد. اذا نعوضوا بالواحد ونعوضوا بناقص واحد ونشوفوا فين تجي او بي بي ماكس. اذا نعوضوا بالواحد غتجيك واحد ناقص واحد هي زيرو، مضروب فيها شي كامله تعطيك زيرو. ما غاديش تكون او بي بي ماكس. نعوضوا بناقص واحد، ناقص واحد مع الناقصه تولي زائد واحد، واحد زائد واحد هي جوج، دونك غتجيك هي جوج ام جي دي. اذا هنا فين تكون او بي بي ماكس؟ يعني غتكون تساوي او بي بي ماكس جوج ام جي دي. وباش تكون تساوي جوج ام جي دي خصك تعوض الكوسينوس ثيتا باش بناقص واحد. ناقص واحد مع ناقص تجيك هي زائد جوج. هنايا هي جوج ام جي دي، هاي تنعقل عليها او بي بي ماكس ديال لابا هي جوج ام جي دي. اذا هنايا غادي نهضروا، اذا عندنا بوغ دونك بوغ كوسينوس ثيتا ايت ايكال ا موان 1، اذا ملي غنعوضوا كوسينوس ثيتا بموان 1 غتجينا 1 بلس 1 هي جوج ام جي دي. لينيرجي بوتونسيال دو بيزونتور هي ماكسيمال، او بي بي ماكس تساوي جوج ام جي دي. صافي مزيان. هذه بالنسبه للغولاسيون اللي كاينه. نمشيو دابا لابار. لابار ديالنا فين غادي تكون لابار باش تكون او بي بي ماكس؟ اذا باش خصنا كوسينوس ثيتا يكون تساوي ناقص واحد. وشنو هي ثيتا اللي غادي يكون الكوسينوس ديالها تساوي ناقص واحد؟ تو سامبلومون هي بي. كوسينوس بي تنعرفوا هي ناقص واحد، يعني ان لابار غتهزها من هنا من البوزيسيون ديكيليبر ستابل وغادي تلويها حتى توصل لياش لبي، غدورها ببي. ملي غادي تدورها ببي لابار فين غتكون؟ غتكون طالعه للفوق هنا، فوق لاكس دو روتاسيون اوريزون فيرتيكال. صافي. اذا نشوفوا اذا بشحال دورنا ببي، وهاد البوزيسيون هادي تتسمى بوزيسيون ديكيليبر انستابل. يعني ملي تتكون لابار في البوزيسيون ديكيليبر انستابل تتكون عندك الاو بي بي كي دايره ماكس. شحال تتساوي؟ جوج ام جي دي. عوضنا الكوسينوس ثيتا بناقص واحد. اسكو سي كلير؟ مزيان. اذا عندك بوزيسيون ديكيليبر ستابل. هنايا في بوزيسيون ديكيليبر ستابل تتكون الاو بي بي تساوي زيرو، حيت السونتر دينيرسي غادي يكون كونفوندو مع ليتا دو ريفيرونس. وملي تتكون في البوزيسيون ديكيليبر انستابل لابا تتكون الاو بي بي ماكس تساوي جوج ام جي. مزيان. هنا فين بغيت دابا نهضر على المسائل اللي شويه خصها شويه ديال التركيز. هي عندك دو كا بوسيبل. هنا عندك دو كا بوسيبل. نهضر على لي دو كا وعاد من بعد نجيو نهضروا هنايا ماتيماتيكمون على المسائل. اذا شوف معايا مزيان. لابا عندك دو كا فيها، اما تبقى ماشيه جايه دير واحد الموفمون اوسيلاتوار، او بيان تبقى تدور. فاهمين؟ اذا عندك هنا دو بوسيبيليتي، اما لابا غتبقى ماشيه جايه سيتادير موفمون كي دايره اوسيلاتوار، او بيان غادي تبقى تتمشي سيتادير موفمون ديال روتاسيون. مزيان. اذا فوقاش تعطيك موفمون دو روتاسيون وفوقاش تعطيك موفمون اوسيلاتوار. موفمون دو روتاسيون يعني لابا غتبقى تدور سيتادير ان الفيتاس ديالها ديما تكون سوبيريور ا زيرو، يعني ما خصهاش تكون تساوي زيرو. يعني اون فوا تكون تساوي زيرو غادي توقف لك لابا، ولا وقفات ما غاديش تكون عندك موفمون دو روتاسيون. اذا هذه النقطه الاولى. اذا موفمون دو روتاسيون تتكون الفيتاس عمرها ما تتساوي زيرو، يعني سوبيريور ا زيرو. ولا كانت الفيتاس سوبيريور ا زيرو الانرجي سينيتيك حتى هي غادي تكون سوبيريور ا زيرو. خصها تكون سوبيريور ا زيرو باش تعطيك موفمون كي دايره دو روتاسيون. سي كلير، حيت الا وقفات غادي توقف لينا تولي ما تدورش. مزيان. موفمون دو اوسيلاتوار. موفمون اوسيلاتوار شنو خصو يوقع؟ خاص تكون عندك في واحد البوزيسيون لا فيتاس ايكال زيرو، العكس ديال روتاسيون. روتاسيون ما خصهاش تكون تساوي زيرو، خص الفيتاس ديما تكون سوبيريور ا زيرو. اما موفمون اوسيلاتوار خص عندك في واحد البوزيسيون خاص الفيتاس تكون تساوي زيرو. اذا موفمون اوسيلاتوار غادي يبقى ماشي جاي، اذا مثلا هو ماشي في هذا لو سونس بوزيتيف، في لو سونس بوزيتيف. اذا كانت الفيتاس تساوي زيرو غادي توقف لابا باش تقلب لو سونس دو موفمون. اذا كانت طالعه في الاول في لو سونس بوزيتيف، اون فوا الفيتاس تكون تساوي زيرو غادي توقف لابا وغادي ترجع عاوتاني. اذا ملي غادي كانت ماشيه وغادي ترجع موفمون اوسيلاتوار، حيت الروتاسيون تتكون الموفمون في سونس واحد. اذا اون فوا تبدل لو سونس ديالها لابا عرف بان عندك موفمون كي دايره اوسيلاتوار. اذا الفرق ما بين موفمون دو روتاسيون فيتاس خصها تكون توجور سوبيريور ا زيرو، الانرجي سينيتيك حتى هي تكون سوبيريور ا زيرو. في الموفمون اوسيلاتوار
خاص الفيتاس تكون تتساوي زيرو، سيتادير لينيرجي سينيتيك خاصها تكون تتساوي زيرو في واحد البوزيسيون. اذا شحال عندنا ندير دوكا. اذا ندرسوهم دابا من الناحيه ديال لي غولاسيون فيزيك اللي عندنا هنايا. سي لينيرجي ميكانيك سوبيريور على جوج ام جي تي. شنو قلنا على جوج ام جي تي؟ جوج ام جي تي هي لينيرجي بوتونسيال دو بيزونتور ماكس، يعني ملي تكون لينيرجي ميكانيك كبر من لينيرجي بوتونسيال دو بيزونتور ماكس. هنايا كاين واحد المساله مهمه، هي كيفاش لينيرجي ميكانيك كبر من لينيرجي بوتونسيال دو بيزونتور ماكس. نرجعوا عندنا لا باغ تتحرك. لا باغ تتحرك الا كانت تتحرك سون موفمون، سون فروتمون زعما، سون فروتمون هنايا خاص لينيرجي ميكانيك تكون تساوي لينيرجي بوتونسيال ماكس، بحال اللي كنا درشنا في لي بوندول لي سبرو. في لي بوندول لي سبرو ملي تنحيدوا لي فروتمون تتكون لينيرجي ميكانيك تساوي لينيرجي سينيتيك ماكس، او بيان لينيرجي ميكانيك تساوي لينيرجي الثانيه ديالها، اما البيزونتور الاستيك ولا البيزونتور دو تورسيون ماكس. ولكن هنا قال لك لو كا ديال او ام كبار من او بي بي ماكس. مزيان نمشيو نشوفوا الحاله. الا كانت لينيرجي ميكانيك كبر من او بي بي ماكس، قلنا او بي بي ماكس هي ملي تكون لا باغ في البوزيسيون ديكيليبر انستابل. صافي غير صبر معايا هنا شويه باش تفهم هاد المسائل مزيان. اذا لا باغ ديالك في البوزيسيون ديكيليبر انستابل، تما فين تتكون او بي بي تتكون ماكسيمال ديالها. صافي اذا الا كانت لينيرجي ميكانيك كبر من او بي بي ماكس في هاد البوزيسيون ديال ليكيليبر انستابل، الا كانت لينيرجي ميكانيك كبر من او بي بي ماكس، سيتادير كوا؟ سيتادير خصني نزيد على هاد او بي بي ماكس انرجي اخرى باش تساوي لينيرجي ميكانيك، حيت لينيرجي ميكانيك كبر من او بي بي ماكس. اذا او بي بي ماكس نزيدها واحد لينيرجي باش تولي تتساوي لينيرجي ميكانيك. شنو هي الانرجي اللي غادي نزيد على او بي بي ماكس باش تساوي لينيرجي ميكانيك؟ غتكون هي لينيرجي سينيتيك، حيت قلنا هنايا في البوندول دو بيزون كاينين دوز انرجي، كاين انرجي بوتونسيال دو بيزونتور وكاين انرجي سينيتيك. اذا هاد او بي بي ماكس غادي نزيد عليها لينيرجي سينيتيك باش تساوي لي الاو ام. اذا في البوزيسيون ديكيليبر انستابل غتكون او بي بي ماكس غادي نزيد لينيرجي سينيتيك باش تولي تتساوي الاو ام. سيتادير ان في البوزيسيون ديكيليبر انستابل غتكون او سي سوبيريور ا زيرو. نهبطوا ناخذوا هذه البوزيسيون مثلا على سبيل المثال. شنو او بي بي؟ واش او بي بي ماكس في هذه البوزيسيون؟ لا. اذا بما انها ماشي ماكس، اذا خصني نزيدها واحد لينيرجي باش تولي بعدا ماكس، وعاد نزيد لينيرجي سينيتيك، يعني ان لينيرجي سينيتيك هنا عاوتاني في هذه البوزيسيون غتكون حتى هي سوبيريور ا زيرو. نجيو لهاد البوزيسيون مثلا، هاد البوزيسيون هنايا في الجهه الاخرى، واش تساوي او بي بي تساوي او بي بي ماكس؟ لا. يعني خصني نزيد واحد لينيرجي باش تساوي او بي بي، عاد نزيدها لينيرجي سينيتيك. يعني ان هنايا دائما في شاك بوزيسيون هنا دائما خدينا حنا الماكس كاع في البوزيسيون ديكيليبر انستابل او بي بي ماكس، ورغم ذلك ما تتساويش الاو ام، يعني خصك تزيدها واحد لينيرجي اللي هي لينيرجي سينيتيك. يعني ان في شاك بوزيسيون لينيرجي سينيتيك توجور غتكون تتساوي لك شحال؟ غتكون سوبيريور على ياش؟ سوبيريور ا زيرو. سيتادير ان الاو سي عمرها ما تتساوي لك زيرو. شنو قلنا في الاول؟ ملي تتكون او سي توجور سوبيريور ا زيرو، سيتادير الموفمون كي دايره دو روتاسيون، دابا غتبقى تدور بلا ما توقف. اذا فوقاش دابا غتبقى تدور بلا ما توقف؟ ملي تتكون عندك الاو ام كي دايره كبر من او بي بي ماكس. متفقين على هذه؟ مزيان. الكا الثانيه ملي تتكون او ام صغر من او بي بي ماكس. ملي تتكون او ام صغر من او بي بي ماكس. ما معنى او ام صغر من او بي بي ماكس؟ يعني صغر من جوج ام جي دي، يعني ان او ام كبر من او بي بي. او ام صغر من او بي بي ماكس يعني ان او ام كبر من او بي بي. باش نكون واضح هنا، خاص او ام تكون صغر من او يساوي او بي بي ماكس. او ام صغر من او يساوي او بي بي ماكس. غتكون في هذه الحاله بان او ام غتكون كبر من او بي بي. علاش؟ حيت هي صغر من او بي بي ماكس، يعني اشاك انستون مثلا هاد البوزيسيون هذه غتكون عندها واحد الانرجي ميكانيك، هذيك الانرجي ميكانيك غتكون كبر من او بي بي ديالها. حيت هنايا قلنا او ام صغر من او يساوي او بي بي ماكس، يعني تقدر تكون تساوي او بي بي ماكس. في هذه البوزيسيون هذه ما عندناش او بي بي ماكس، اذا او ام الانرجي ميكانيك غتكون كبر من او بي بي ماكس.
صافي ولا تتساوي. اذا هنايا حيت حنا تنهضروا على شاك انستون، يعني ملي تتكون في البوزيسيون ديكيليبر انستابل كي تكون او ام غتكون تتساوي لك الاو بي بي ماكس. دابا تندرسوا الحاله الثانيه صافي صغر من او يساوي. اذا غادينا شي بوزيسيون من غير بوزيسيون ديكيليبر انستابل غتكون او ام كبر من او بي بي، وملي تناخذوا البوزيسيون ديكيليبر انستابل غتكون او ام تتساوي لك الاو بي بي ماكس، غتكون تتساوي الاو بي بي ماكس. متفقين؟ مزيان. اذا هنايا ملي تتكون او ام كبر من او بي بي او يساوي، اذا الا كانت او ام كبر من او يساوي او بي بي اشا كانستون، حيت قلنا هنايا غادي تكون تساوي لنا الاو بي بي ماكس. اذا كانت تساويها سيتادير كوا ان الاو ام ناقص الاو بي بي تكون سوبيريور او ايكال زيرو. وشنو هي الاو ام ناقص الاو بي بي؟ هي الاو سي، سيتادير ان الاو سي تكون سوبيريور او ايكال زيرو. او ايكال زيرو سيتادير انها ممكن تكون تساوي. وقلنا لينيرجي سينيتيك الا كانت تساوي زيرو سيتادير غتبدل لو سونس ديال الموفمون، سيتادير غتكون عندك موفمون كي دايره اوسيلاتور. سي كلير؟ مزيان. اذا قلنا هنايا عندك جوج ديال الحالات، عندك ملي تتكون لينيرجي ميكانيك كبر من او بي بي ماكس، وقلنا في هذه الحاله اذا كانت لينيرجي ميكانيك كبر من او بي بي ماكس يعني واخا تاخذ البوزيسيون ديكيليبر انستابل تتكون عندك لينيرجي سينيتيك، خاص ضروري تزيد واحد لينيرجي سينيتيك على الاو بي بي ماكس باش تكون تتساوي الاو، حيت الاو ام شنو تتساوي الاو بي بي زائد الاو سي. والحاله الثانيه ملي تتكون او ام صغار من او بي بي ماكس، صغر من او بي بي ماكس، دون سو كالا تتكون عندك الاو ام كبر من او بي بي او يساوي الاو بي بي، حيت كاينه هنايا بوزيسيون ديكيليبر انستابل الماكس. صافي. اذا كانت كبر من او يساوي او بي بي اذا او ام ناقص او بي بي غتكون كبر من او يساوي زيرو. وشنو هي او ام ناقص الاو بي بي؟ هي الاو سي، يعني الاو سي اكبر من او يساوي زيرو، يعني ان لينيرجي سينيتيك تقدر تانيولا، ولا تانيولات غادي تبدل لو سونس دو موفمون، ولا بدل لو سونس دو موفمون غتكون عندك موفمون كي دايره اوسيلاتور. نتمنى تكون واضحه المساله. نزيد نبين المساله اكثر، نزيدو نبينو المساله اكثر. اذا لينيرجي ميكانيك دو بوندول بوزون، اذا لينيرجي ميكانيك هي الاو سي زائد الاو بي بي، هي 1 على 2 جي دلتا تيتا بوان او كاري زائد ام جي زد. اذا هذه لينيرجي سينيتيك وهذه لينيرجي بوتونسيال دو بوزون. صافي مزيان. بالنسبه للدياغرام ديال الانرجي تعطيك واحد الدياغرام بحال هذا. هنا فين عندك الاو بي بي ماكس، هنا فين كاينه الاو بي بي ماكس. صافي الاو بي بي حنا قلنا بينها قبيلات هي ام جي تاع عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا. اذا هذه او بي بي ماكس. الا كانت الاو ام هنا مثلا نفترض بان الاو ام تكون كونستونت حيت ما تيكونش لي بروتون، نفترض بان الاو ام هي هذه الخط المتقطع اللي كاين هنا. اذا كي دايره او ام مع الاو بي بي ماكس كي داير صغر، الاو ام صغر من الاو بي بي ماكس. اذا ملي تتكون الاو ام صغر من الاو بي بي ماكس تتكون عندك موفمون اوسيلاتور. نفترض واحد لا دغواط هنايا الفوق فوق او بي بي ماكس تيمثل لينيرجي ميكانيك. اذا كانت لينيرجي ميكانيك كبر من او بي بي ماكس تتكون عندك موفمون كي دايره روتاسيون. صافي. اذا كانت الفوق دو روتاسيون موفمون دو روتاسيون، اذا كانت لتحت موفمون اوسيلاتور. اذا كانت لتحت لاحظ معايا لتحت يعني اكبر او يساوي الاو بي بي ماكس، يعني هنا ولا هنا ولا هنا ولا مع الزرقاء كاع. صافي. شنو الاو ام كي دايره مع الاو بي بي ماشي الاو بي بي مع الاو بي بي غتكون كبر. نفترض بان خدينا الاو ام هنا، اذا اشاك بوزيسيون يعني اشاك انستون هنايا غتكون الاو ام كبر من الاو بي بي. ولا كانت الاو ام كبر من الاو بي بي يعني الاو ام ناقص الاو بي بي تكون كبر من الزيرو. وشنو هي الاو ام ناقص الاو بي بي؟ هي الاو سي تكون كبر من او يساوي الزيرو. اذا او سي تقدر تكون تساوي زيرو دونك غتبدل لو سونس دونك غتعطيك موفمون كي داير اوسيلاتور ملي تكون الاو ام في هذا الانترفال. صافي مزيان. هاد لاكوب اللي عاطيناهم هنايا ديالاش هاد لاكوب ديال او بي بي ديال او بي بي. لاحظ معايا ناخذ بوزيسيون مثلا هاد البوزيسيون ملي تكون تيتا ايكال زيرو شحال تتكون او بي بي؟ تتكون تساوي زيرو. اذا نعوضوا هنا كوسينوس زيرو هو واحد، واحد ناقص واحد تعطيك شحال؟ تعطيك زيرو. اذا الاو بي بي تساوي زيرو ستادير ان هذا الاحمر هذا ديال الاو بي بي. غتقول لي هذه راها بارابول، هنا ما عندناش كيفاش بارابول خاصها تجينا تيتا كاري. مزيان. عندنا واحد لابروكسيماسيون واحد ناقص كوسينوس تيتا هي تتساوي تيتا كاري على جوج. هذه بقى يعطيها لك في لي دوني بزاف
اذا واحد ناقص كوسينوس تيتا نعوضوها باش تيتا كاري سور 2. اذا من نعوضوها بتيتا كاري سور 2 تجيك ليكسبرسيون ديالها بحال ام جي دي تيتا كاري سور 2. اذا تيتا كاري، اذا لاحظ معايا هذه كونستونت بحال ا تيتا كاري، اذا هذه باراتور، داكشي علاش جاتنا بحال هكا. تمام. انت ملي تتوصل لبي تيتا تتوصل لبي هنايا، اذا نعوضو ببي غتجيك موان 1 موان 1 مع الموان هي بلس 1 1 بلس 1 هي 2 ام جي دي، دونك تعطيك الكونستون. غالبا حنا تناخذوا تيتا قلنا شنو تناخذوها صغيره بزاف باش نديروا هاد لابروكسيماسيون هادي، وسينوس تيتا تساوي تيتا اكسيتيرا، خاص تيتا تكون صغيره بزاف. يعني دائما الاو ام غتكون صغر من ياش من او بي بي ماكس. او ام غتجي صغر من او بي بي ماكس باش تعطيك موفمون كي دايره اوسيلاتور، يعني ما توصلوش حنا حتى البي. صافي. الا زدنا على البي غادي يهبط لاكوب غادي تهبط عاوتاني، لاكوب غادي تهبط. متفقين على هذه المساله؟ مزيان. اذا نورمالمون هاد لا كورب هادي ولا هاد الدياغرام ديال انرجي هو اللي تيكون عندنا، اذا تيكون بحال هكا ملي تتكون عندك موفمون اوسيلاتوار، يعني او بي بي ام جي دي تيتا كاري على جوج. حنا بينا ملي جاتنا تيتا كاري على جوج درنا هاد لابروكسيماسيون. اذا لاحظ معايا لا كورب، اذا بلس تيتا ماكس موان تيتا ماكس، لينرجي ميكانيك هي هادي لي كونستونت توجور غتكون ماذا كبر من ياش من الاو بي بي. خذ هاد البوزيسيون هاد البوزيسيون هاد البوزيسيون هاد البوزيسيون، هاد لا دغوات هادي ديما تتمثل لنا لينرجي ميكانيك غتكون كبر من ياش من الاو بي بي. ولا كانت كبر من الاو بي بي يعني او سي تقدر تكون تساوي زيرو، ودونك غتجيك موفمون كي دايره اوسيلاتور. ملي تكون في الماكس، ملي تكون في الماكس ولا موان تيتا ماكس غتكون الاو بي بي ماكسيمال. اذا ملي نتعوض هنا بالماكس تجي او بي بي كي دايره ماكس. ولا كانت او بي بي ماكس دونك غتساوي لينرجي ميكانيك دونك. اذا نتمنى تكون الفكره وصلت. تبارك الله عليكم.